معقول قربت نهاية فليك يا جماعة، والله شكله معقول. تخيلوا مش عم يقدر يغير خطة من هديك السنة هلا، ولا قدر يغير الخطة بأي مباراة يا جماعة. كل الفرق حفظوه، كل الفرق حفظوه، كل مباراة عم يتم تسجيل هدف على برشلونة، مش أي هدف، خطأ دفاعي، خطأ مصيدة التسلل. وعلى ما يبدو يا جماعة قرب رحيله. أنا اللي عم شوفه قدامي مش في خطة جديدة. كل مرة بقول إنه خلص هلا حتنتهي هيدي المصيدة. رجعت شفت لقطة لباريس والبايرن بالنهائي لما كان المدرب البايرن بالنهائي، لما كان فايز 1-0 على باريس، فايز مرتاح، آخر دقيقة بده يصفر حكم نهائي دوري أبطال، مصيدة تسلل بقلبه يا جماعة، مصيدة تسلل. تخيل هون بالنهائي بدك إياه يغير الخطة كلها من أيام البايرن لوقت برشلونة، كل مباراة هيدا هو فليك وما تغير هديك السنة ولا هلا نفس الشيء، بس الفرق حفظوه. الفرق الأوروبية الإسبانية حفظونا فليك، حتى لو كان خبير بالمصيدة، خبير هو خبير ايه، بس أما مش كل مرة بتسلم الجرة. انت عم تلعب مع فريق كبير برشلونة، مجبور تغير الخطة، مجبور. هيدي مش كلامي إلي، كلام كرة قدم. مجبور كل فريق كبير ليربح ويفوز ويستمر وياخذ بطولات بده كل مرة يغير خطط، بده يغير خطط. هيدي الخطة لحالها حتدمر برشلونة. كل مباراة عن مباراة عم يتدمر فيها برشلونة أكثر وأكثر. لكلوب بروج يسجل 3 أهداف على برشلونة. لا يا فليك، تضلك هيك انت مكانك بالاخر خارج برشلونة. ايه استوعب، برشلونة خارج برشلونة، ما في خطة جديدة خارج برشلونة. مين ما كان يكون، بدك خطط جديدة لتنافس، تربح بطولات، نقطة على سطر.